بالنسبه لمسلسل هي كيمياء بتاع مصطفى غريب ودياب، فاتفرجت له على كام مقطع كده على اليوتيوب بالصدفه، لكن عجبني جدا جدا جدا، وهشوفه بعد رمضان كله على بعضه باذن الله تعالى. فدي كل المسلسلات اللي انا اعرف عنها حاجات في رمضان ده، يعني دي كل حاجه اعرفها عن مسلسلات رمضان في الموسم ده. طبعا انا عارف اسامي، يعني مثلا عارف ان في مسلسل اسمه اصحاب الارض، عارف ان في مسلسل تاني اسمه مناعة او مناعة، مش عارف بالظبط بيتقال ايه، مش عارف بالظبط هل ده صح ولا ده صح. عارف مسلسل كلهم بيحبوا مودي بتاع ياسر جلال، عارف مسلسل فن الحرب بتاع يوسف الشريف. نسيت اقول لكم حاجه يا جماعه، انا شفت كام مقطع بتاع ياسمين عبد العزيز مع كريم فهمي، مسلسل رخم جدا وتعبان قوي. يعني شفت كام مقطع كده قفلته على طول. تمثيل ياسمين عبد العزيز سيء جدا، وحش قوي. ويا جماعه انا بحب ياسمين عبد العزيز، بس ده مش معناه ان انا اطبل لها. كريم فهمي كان وحش قوي، كريم فهمي كان وحش جدا، وما عجبنيش التمثيل بتاعه خالص خالص خالص. في مسلسلات تانية اعرفها مش فاكر بصراحه، بس هي دي المسلسلات اللي انا اعرفها. ايوه يا جماعه، في مسلسل تاني اسمه عين سحريه بتاع عصام عمر. المسلسل ده هو حلو جدا وجامد قوي، وشفت منه كام مقطع كده على التيك توك، بس انصحك لوجه الله تعالى ما تتفرجش على المسلسل ده نهائي، عشان المسلسل ده هيأذيك نفسيا وجسديا. ما تسألنيش جسديا ازاي، لان انا بصراحة مش عارف، بس برافو عليك يا عصام يا عمر، والمسلسل حلو، بس ما ينفعش تتفرج عليه في رمضان عشان هو صعب قوي قوي قوي. في مسلسل تاني اعرفه ممكن نختم بيه القايمة، مين تاني؟ النص اتنين، مسلسل النص اتنين بتاع احمد امين. بصراحة انا ما شفتش النص الاول عشان اشوف النص التاني، بس اكيد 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 احمد امين عامل عظمة، لان احمد امين ما بيختارش الا اعمال حلوة وما بيعملش الا شغل عالي. فبس كده يا جماعة، دي كل حاجة اعرفها عن مسلسلات رمضان. ما عنديش وقت ان انا اتفرج وما عنديش وقت ان انا اشاهد، لكن بصراحة اديني بتكلم وخلاص. السؤال اللي بعده، عشان احنا طولنا شوية في السؤال اللي فات، بيقول شايف نفسك فين كمان 5 سنين؟ 5 وخميس عليك يا حبيبي. انا شايف نفسي في القبر باذن الله تعالى، ويا رب الحوار ده يحصل النهارده قبل بكره. ايه يا عم الاسئله بتاعت الاتش ار دي؟ احنا زهقنا يا ابني، زهقنا من الهبل اللي انت بتقوله ده. انا مش قادر اتكلم يا جماعه، فصوتي بايظ شويه، معلش سامحوني. بصراحه انا جاي اتكلم وخلاص، انا مش جاي عشان افيدك ولا انفعك. بصراحه انا قايل لك، قلت لك قبل كده، انا جاي اتكلم وخلاص. انا مش جاي عشان انفعك ولا افيدك ولا تستفيد مني ولا اديلك مصلحه ولا اعلمك ولا ابهرك ولا اعجبك. الكلام ده تروح تاخده من حد تاني. عايز تتفرج اتفرج، مش عايز تتفرج عنك ما تتفرج، عايز تشاهد شاهد، مش عايز تشاهد عنك ما شاهد. عجبك المحتوى تمام، مش عجبك المحتوى في 60 داهيه. ولا اعجابك هيفرق معايا ولا عدم اعجابك هيفرق معايا. في كل الحالات وجودك زي عدم. انت بتستفيد ايه من كل اللي انت بتعمله؟ والله يا جدع انا بستفيد بحاجات كتير قوي. انا بطلع اللي جوايا، انا دلوقتي بطلع اللي جوايا. طالما انا طلعت اللي جوايا مش عايز اي حاجه تانية من الدنيا. انا كده مبسوط، انا كده مبسوط ومزاجي حلو، مش عايز اي حاجه تانية من الدنيا حرفيا.